مريم كانت تعيش في قرية اسمها الناصرة، كانت مخطوبة لرجل اسمه يوسف. في يوم من الأيام جاها ملاك وقال لها سلام ليك. مريم استغربت وشافت له مندهشة، وقال لها الملاك ما تخافيش يا مريم، رب اختارك من بين كل الناس باش تكوني أم الملك اللي وعد به الله بمجيئه من وقت طويل. بتولدي ولد وتسميه يسوع، بتحملي بالوليد بقوة الروح القدس وتسميه ابن الله، لأن كل شيء ما استطاع عند الله. قلت له مريم يكون لي اللي قلته. وفي الليل يوسف حلم بملاك شجعه وقال ما تخافش تاخذ مريم لحوشك وتكون زوجتك، لأنها حبلى بالروح القدس. ربي هو اللي اختارها باش تكون أم ابن الله، والطفل هني باش يجي ويخلص العالم. يوسف أول ما فاق من النوم فهم على طول شن يدير، ياخد مريم لحوشة كزوجة ويربي الطفل كيف ما قال له الملاك. في نفس الوقت كان فيه قرار من القيصر أغسطس إن الناس كلها في المملكة الرومانية لازم تدير تعداد، وبسبب هذا التعداد كل واحد لازم يمشي للمدينة اللي منها عيلته، وعيلة يوسف من بيت لحم، يعني هو ومريم لازم يسافروا لبيت لحم. الطريق كانت طويلة والسفر خدي منهم حوالي 5 أيام. أغلب الوقت مريم كانت راكبة على حمار، وكانت تعبانة وتبي ترتاح لأنها كانت قريبة إنها بتولد. وأخيراً وصلوا لبيت لحم، وكانت القرية صغيرة هلبة، لكن كانت الزحمة كبيرة والناس جاية باش تسجل. يوسف ومريم دوروا على مكان يباتوا فيه، لكن كل الفنادق مليانة وما فيش مكان يرتاحوا فيه. مريم كانت تعبانة هلبة، وصاحب النزل تحنن عليهم وقال لهم يباتوا في اسطبل صغير، على الأقل القوم كان يستريحوا فيه بعد السفر الطويل. وفي هالاسطبل ولدت مريم ولدها ولفاته بقماش وحطاته بحنان في المدود. مريم كانت فرحانة وتغني وتقول تعظم نفسي الرب وتفرح روحي بربي ومخلصي، لأن شاف في حال عبده من توا كل الأجيال بتقول علي طوباها، لأن القدير دار لي أمور عظيمة واسمه قدوس، ورحمته توصل للناس اللي خافوه من جيل لجيل.